مساء الخير على كل متابعين قناتي، وحشتوني كتير. يلا بينا كده نقضي يوم في مصيف راس البر. اول حاجة لازم نقعد القعدة الحلوة على البحر، ومادام هنقعد القعدة الحلوة على البحر يبقى لازم ناكل حمص الشام، ايس كريم، بطاطا، ذرة. كل ده متوفر على البحر. وبعد كده يلا بينا نركب عجل ونتمشى المشية الحلوة في شارع النيل. شارع النيل بقى موجود كل حاجة ممكن حضراتكم تحتاجوها. نشرب عصاير، ناكل جيلاتي، عشاء الفطير والبيتزا والكريبات موجود اكتر من مطعم. ونركب المركب في النيل. ان شاء الله هنعمل عروض حلوة للمراكب وعشاء الجربي والكافيهات اللي موجودة على الجربي، وكمان موجود سينما في راس البر. والاساسي معانا ووتر بارك. عشاق بقى القعدة على البحر وقعدة اللسان. وفي الاخر لازم ناخد حلويات ومشبك من عند البدري. وهنا كده يلا بينا كده نشوف شاطئ من شواطئ راس البر. احنا هنا موجودين في شاطئ 47، موجود جنب شاطئ 45 وشاطئ 51. من الشواطئ المميزة جدا والنظيفة والمية الصافية كمان. شايفين المكان؟ الجو جميل جدا والمية كمان صافية وجميلة ونظيفة. الناس اللي بتسأل على راس البر وأول مرة تيجي، لا شوفي المكان ممتاز جدا، ومدينة جميلة ونظيفة كمان. الناس اللي خايفة من المية، المية جميلة جدا. وأكيد طبعا الفيديو موضح. شايفين المكان؟ شكل المية روعة. ان شاء الله كمان هننزل بكرة عروض الشماسي للناس اللي بتشتكي من اسعار الشماسي. هناخد عروض تبع القناة بتاعتنا. يعني لو انتوا اول مرة تشوفوني ولسه ما عملتوش اشتراك للقناة، انزلوا اشتركوا حالا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل فيديو بينزل جديد. هننزل عروض للشماسي، وكمان هنجيب عروض مع الكافيهات اللي موجودة على البحر مباشرة. واللي لسه ما ضغطش لايك يضغط لايك ويكتب تعليق حلو كده. ده وقت الغروب، المنظر كان خطير. عشاق راس البر شيروا الفيديوهات دي ولايك وكومنتات كتير. احنا معانا شقق موجودة من اول 45 و47، وكمان موجود معانا في 51 و53، ومن شاطئ 81 لحد 89. كل دي موجود معانا شقق فيهم. تبدأ الشقق من اول 250 لغاية 800 على البحر مباشرة. نزلنا مستويات كتيرة على القناة من اول تاني وتالت ورابع وسادس نمرة. ان شاء الله هننزل مستويات اول نمرة على البحر من اول بكرة باذن الله. وهيكون معانا طبعا اسعار خاصة لمتابعين القناة. يعني انتوا لو لسه بتشوفوني ولسه ما عملتوش اشتراك، انزلوا اشتركوا حالا وفعلوا زر الجرس عشان اي فيديو ينزل يجيلكوا بيه اشعار وتشوفوا العروض بتاعتنا ايه جديدة. كل يوم عندنا جديد، سواء من عروض الشقق او عروض المطاعم او الكافيهات اللي هنعملها وعروض الشماسي. هيبقى عندنا عروض كتيرة جدا الفترة اللي جاية. الناس اللي اول مرة تيجي راس البر وكانت خايفة من المية، اكيد الفيديو موضح كل حاجة. وده شاطئ من الشواطئ الممتازة. تعالوا ان شاء الله هنعمل لكم رحلة من اجمل الرحلات ان شاء الله اللي انتوا هتقضوها.
كمان موجود على البحر. الناس طبعا بتبيع الايس كريم، في ناس كمان بتبيع الملابس، في ناس بتبيع الترمس، الذرة، البطاطا المشوية، كل حاجة موجودة على البحر. وكمان في ناس بتبيع العوامات. كل ده بيعدي قدامكم وانتوا قاعدين على او تحت الشمسية. وكمان الفترة اللي جاية هنعمل عروض مع الكافيهات، هنجيب عروض خاصة لمتابعين القناة مع الكافيهات، وكمان هنجيب اسعار الشماسي. يعني لو انتوا لسه بقى بتشوفوني وما عملتوش اشتراك في القناة، انزلوا حالا اشتركوا في القناة كده، واكتبوا لي تعليقات كده حلوة كتير، وشيروا الفيديوهات دي مع حبايبكم واصحابكم. شايفين البحر شكله حلو ازاي؟ بجد انا من عشاق راس البر. عشاق راس البر اخبطوا لايك دلوقتي حالا، انزلوا اكتبوا كومنت. وقت الغروب احنا معانا في المكان ده اكتر من مستوى من الشقق. معانا من اول شاطئ 45، معانا في شقق و47 و51 و53، وكمان معانا شقق من اول شاطئ 81 لغاية 89. كل ده موجود معانا على القناة، وان شاء الله نزل منه كتير، وهينزل الباقي من اول بكرة فيديوهات كتيرة جدا. كل يوم هننزل فيديو جديد لشقة جديدة وعرض جديد. في سؤال كمان بيجيلي، هل في سمسرة او عمولة؟ مفيش اي سمسرة ولا عمولة، القناة بتوفر حاجة زي كده. السعر اللي بيبقى موجود على الفيديو ده اللي بيتحدد بيه المدة فقط لا غير، وده اللي بيدفع. مفيش لا في سمسرة ولا عمولة. الناس اللي بتخاف من موضوع السمسرة والعمولة، مفيش، القناة بتوفر حاجة زي كده. عشان كده احنا بنطلب منكم الاشتراك والشير واللايك والتعليقات الحلوة، ده اقل حاجة ممكن حضراتكم تقدموها للقناة. مكتبنا طبعا مكتب العالمية للعقارات. بعد كده جالي اسئله كتيره، الناس اللي حابه ان هي تشتري سمك طازه من راس البر. طب نروح فين؟ اول حاجه موجود مكان اسمه عزبة البرج. طب ازاي نروح عزبة البرج؟ اول حاجة هتروحوا النيل، ومن النيل بيبقى فيه مراكب بتعدي الجنب التاني. المراكب دي بتروح المكان اسمه عزبة البرج. اول ما بتركبوا المركب دي وتعدوا الناحية التانية، بيبقى موجودين زي ما حضراتكم شايفين، دي الصور لناس موجودة جمعها جميع انواع السمك، من اول سمك البحر، الاسماك الطازة، الجمبري، الاستاكوزا، الكابوريا، كل حاجة بتبقى موجودة معاهم. طبعا اسعار حلوة جدا. ممكن تاخدوا الطلب اللي حضراتكم عاوزينه وتروحوا. طبعا موجود مطاعم كتيرة في راس البر، طبعا بتجهز بقى السمك سواء شوي، قلي، سنجاري، كل انواع السمك بتعملها. بعد كده حبايبي هنحجز للناس اللي حابة تحجز معانا اعياد الميلاد. موجود معانا اماكن هنحجزها على البحر، وده طبعا هتبقى خاصة واسعارها خاصة لمتابعين القناة. موجود اكتر من مكان، وده هنصوره معانا الفترة اللي جاية. وكمان اللي حابب يحجز يعمل عيد ميلاده او اي مناسبة في شارع النيل في المراكب النيلية. بعد كده ده المستويات الشقق اللي هتكون معانا الفترة اللي جاية من اول نمرة على البحر، وهيبدأ الاسعار من اول 250 لحد او لغاية ممكن 800. وطبعا الاسعار دي هتبقى خاصة لمتابعين القناة. موجود جميع المستويات، في شقق هتكون مكيفة، وفي شقق هتكون فيها المراوح فقط. ودي طبعا صور كده
للشقق اللي هتبقى معانا الفترة اللي جاية، جميع المستويات من أول مطل لحد سادس مطل. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكون الجولة كمان عجبتكم. كان معاكم سالي محمد من مكتب العالمية. شكرا لكم.